عندك ألم في أسفل الظهر وبتفكر تعمل عملية عشان تتخلص من الألم ده؟ استنى لحظة تعرف إن 95% من الناس اللي بتعاني من ألم أسفل الظهر مش محتاجين جراحة أصلا. كتير بيفكروا في العملية كحل أول، لكنها للأسف ممكن تسبب لك مشاكل أكبر زي تيبس الفقرات وألم مزمن. الحل في العلاج الطبيعي والتمارين العلاجية الفعالة لحالتك وتغيير نمط حياتك هيبعدوا عنك العملية وهتخف بدون أي تدخل جراحي إن شاء الله. فالجراحة آخر حل تفكر فيه، وطبعا في حالات بيكون الحل الجراحي هو الحل الأساسي ليها، وهي لو عندك فقدان في التحكم في البول والبراز، يعني لو جبت كح بينزل منك بول، وعندك ضعف شديد جدا في رجلك والألم مستمر بشكل كبير رغم ان انت بتاخد علاج دوائي وبتعمل علاج طبيعي لمدة 6 شهور وجربت الحقن وكل ده ما جابش معاك نتيجة، فساعتها استشير طبيب متخصص في العمود الفقري، ولو قال لك محتاجة جراحة فتوكل على الله. وممكن تكتب لي حالتك في الكومنتات وهساعدك تاخد القرار الصح، ولو عاوز تعرف اكتر في فيديو اكبر على اليوتيوب.